بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم الإخوان والأخوات، مرحبا بكم في فيديو جديد في القناة توب فيزي. في الفيديو إن شاء الله نحاول نشوفوا الشابتر الثانية اللي هي سينيماتيك دو بوا ماتيريال اي شونجمون دو ريفيرونسيال. في الشابتر إن شاء الله نشوفوا مجموعة من المحاور أهمها. نشوفوا الانترودكسيون، يعني شنو هي لوبجي ديال السينيماتيك، غنشوفوا سي جينيراليتي، غنشوفوا واحد الغابيل على الشابتر الاولى. من بعد غنشوفوا اهم محاورات الشابتر اللي هما لا فيتاس اي لاكسيليراسيون. وغنبداو ان شاء الله بواحد الانترودكسيون صغير. اولا l'introduction. L'objet du cinématique est de décrire les mouvements des objets indépendamment des forces qui les produisent. يعني سينيماتيك هي كنشوفوا واحد الدراسة على واحد لوبجي بغض النظر على لي فورس اللي كيتعرضوا ليه. On passons maintenant en généralité. في الجينيراليتي ان شاء الله غنشوفوا المفهوم ديال بوان ماتيريال. سي كوا ان بوان ماتيريال؟ Un point matériel, c'est un objet dont la forme et la dimension sont ignorées lors de l'étude. يعني كنشوفوا حنا واحد لوبجي، كنخدموا بواحد لوبجي، مثلا هاد ستيلو هو اوبجي، ولكن حنا كنعتبروه واحد البوان بحيث لا فورم ديال هاد البوان و الديمونسيون ديالها، يعني الشكل ديال هاد البوان والابعاد ديالو كنهملوهم اثناء الدراسه. وبيان بصفه اخرى يمكن نقول مثلا بوان ماتيريال بحال السونتر دو ماس، مركز القصور، بحال مثلا هاد السيلو حنا غنجمعوه في واحد لو بوان اللي هي مركز القصور، وديك لو بوان غندرسوها وغنشوفوا الاحداثيات ديالها ونشوفوا السرعه ديالها ونشوفوا التسارع ديالها. غننتقلوا الان لواحد الغابيل على الشابتر الاولى. فهاد الغابيل راه ديجا لحت الفيديوهات في لاشين، كاينين في لاشين، واللين ديال هاد الفيديوهات ان شاء الله غنحطهم في الوصف. غنشوفوا الان لي غولاسيون اونتر لي كوردوني. ديجا شفنا عندنا 3 كوردوني، عندنا كوردوني كارتيزيان، كوردوني سيلندريك، كوردوني سفيريك. يعني نشوفوا دابا الغولاسيون اونتر لي كوردوني كارتيزيان اي سيلندريك. عندنا واحد الريبير غنختاروها، هو هذا عبرو الريبير إيكغيك و إكس. هادشي راه ديجا شرحتو مزيان في الفيديوهات السابقين، اللي ما فهم شي حاجه يرجع يشوف الفيديوهات. هنا عندي غو، وهذه هي لونغل في الزاويه بين إكس و غو. الوغ الا بغيت نلقى إكس كندير واحد البروجيكسيون ديال هاد غو على هاد إكس، ها هو. دونك إكس كيساوي غو فوا الكوسينوس ديال الزاويه، حيت غندير ليها هكا ونلقى هذا اللي هو غو فوا كوسينوس في. وبالنسبه لإيكغيك نعمل شوز، غندير واحد البروجيكسيون هكا كنقلب على هادي، وهذا هو هذا بحال، وهذا هو الضلع المقابل للزاويه في، يعني سينوس. الوغ إيكغيك إيكال غو سينوس في. غنشوفو شفنا العلاقه اونتر بين لي كوردوني كارتيزيان، يعني بين غو بين إيكغيك بين إكس إيكغيك زد مع غو أو في و زد. إذا عندي لي كوردوني كارتيزيان اللي هما إكس إيكغيك زد. كوردوني سيلندريك عندي غو، عندي في، عندي زد، بحيث زد راه كيبقى هو كيتغيرش، زد إيكال زد. دابا غنشوفو العلاقة بين الفيكتور، بين المتجهات ديال المعلم.
عندي لي فيكتور ديال كارتيزيان، عندي اي جي اي كا. وبالنسبة للسيلندريك عندي أورو أو في مع كا. وهادشي ديجا شرحت مزيان في الفيديوهات السابقين. عندي أورو، ها هي أورو، ها هي إي، ها هي جي. عندي إي مع جي، عندي إي، عندي إي مع جي، ها هي إي، ها هي جي بيربونديكولير، هاهما هنا تاع روبير أورتونومي ديريكت. وعندي أورو مع أو في هاهما لا ميم شوز. الوغ عندي أورو إيكال كوسينوس في فوا إي. غندير الإسقاط على هذا، كنلقى هذا هو الضلع الضلع المحاذي للزاوية في، هذه هي في، يعني كوسينوس في فوا إي. وغندير لها البروجيكسيون على جي، الإسقاط على جي، كنلقى هذا، خصني هذا اللي هو هذا، يعني الضلع المقابل اللي كيشوف في الزاوية في، اللي هو سينوس في. وبالنسبة لأو في لا ميم شوز حتى هي، هاد الزاوية عندي في هنا وعندي في هنا بحال بحال، يعني هاد أو في غندير ليها الإسقاط هنا. بغيت أنا كنقلب على هذا كيساوي هذا، يعني سينوس الضلع المقابل ها هو افيك ان سين موان. عندي إي لهاد الجهة، وعندي غنزيد واحد موان، هي موان إي، موان سينوس في إي بلوس كوسينوس في جي. دابا غنشوفو الغولاسيون اونتر لي كوردوني سيلندريك اي لي كوردوني سفيريك. كما شفنا كوردوني سيلندريك اللي هما غو مع في مع زي، كوردوني سفيريك اللي هما ار و تيتا و في. هادشي شفناه في الفيديوهات اللي قبل. عندنا اكس ايكالا ار سينوس تيتا كوسينوس في، اي ايكغيك ايكالا ار سينوس تيتا سينوس في. وهنا يكون عندي زد ايكالا ار كوسينوس في. ودابا غنشوفو الغولاسيون اونتر لي فيكتور دي باز، يعني الفيكتور ديال لا باز سفيريك اللي هما و ار و تيتا و في، ديال لا باز سيلندريك و رو و في اي كا ولا او زد. عندنا كنخدمو ديما بهاد الروبير اللي كيجمع ليا لا باز سيلندريك مع لا باز سفيريك. عندي عرفنا بلي تيتا كتكون بين كا مع او ار. عندي تيتا ها هي، كنقز هادي وكنجي لهاد الزاوية عاوتاني، هادي كتساوي تيتا. الوغ كندير الاسقاط ولا بروجيكسيون او ار ايكالا او ار نسقطوها على كا وعلى او اورو. الوغ او ار ايكالا كوسينوس، هو الاسقاط. كنشوف هذا يعني الضلع المحاذي لهاد الزاوية اللي هي تيتا، يعني كوسينوس تيتا فوا كا بلوس هذا ندير لها الاسقاط، هو يعني الضلع المقابل اللي هو هذا بحال بحال. دونك بلوس سينوس تيتا او اورو. غنمشيو دابا ل او تيتا، لا ميم شوز، غندير لها الاسقاط على كا. هنا عندي موان كا، يعني سينوس ها هو، يعني كنشوف هذا اللي هو هذا الضلع المقابل. دونك يقرا موان سينوس كا بلوس كوسينوس تيتا اورو. ها هو كوسينوس تيتا اورو، هذا اللي هو كوسينوس ديال هاد الزاوية. ودابا غنشوفو لا فيتاس. Définition. Soit un repère R, en général,
نختارو cartésien O, X, Y, Z et M un point matériel mobile dans R. يعني M واحد البوان كتحرك في هاد المعنى. يعني la vitesse du point M dans ce repère égale. En général كنرمزو ليها V ديال le point M dans le repère R égale dérivé ديال OM هذا الديريفي توتال sur dt dans R. يعني كنديريفيو vecteur OM par rapport au temps delta t بحيث هاد O c'est l'origine de référentiel. O c'est l'origine de repère R. Alors كنا نرسمو المعلم اللي غادي يبين لي هاد الموفمون هاد الفيتاس. نختارو مثلا هنا Y هنا X وهنا Z. هنا نديرو O. الو نختارو واحد البوان M هنا M. دونك عندي مثلا هاد التراجي عندي O هنا هي OM. يعني هادي الانستون تي بريم واحد اللحظة معينة كتختلف على هاد تي كنلقى واحد ام بريم. يعني هنا مثلا كنشوفو لا فيتاس كنلقاوها هكا في ديال ام اللحظة تي، وهنا نلقاوها مثلا بحال هكا في ديال ام بريم في اللحظة تي. On passe maintenant à l'expression de la vitesse. بحيث خصنا نعرفو بلي هاد l'expression ديال la vitesse il dépend du système de coordonnées utilisé. مثلا la vitesse في les coordonnées cartésiennes ماشي هي la vitesse في les coordonnées cylindriques، ماشي هي la vitesse في les coordonnées sphériques. غنشوفو A نديرو A la vitesse dans les coordonnées cartésiennes. نبداو ديما بكارتيزيان coordonnées cartésiennes. خصنا نعرفو بلي هاد لا سويت ديال هاد الفيديو راه مهم بزاف. خصني نعرف لي كوردوني، خصني نعرف لي ديريفي ديال لي فيكتور ديال لا باز سيلندريك وديال لا باز سفيريك، وخصني نعرف الديريفي ديال اكس ديال غو ديال المهم لي ديريفي راه مهم بزاف في لا سويت، سواء ديال هاد الشابيتر ولا لي شابيتر الجايين، وحتى الميكانيك السوليد مثلا اللي داير الفيزيك ان شاء الله في ليست 3. المهم هاد الشابيتر راه مهمه بزاف. غنشوفو دابا كنعرفو بلي او ام دون لا باز كارتيزيان ايكالا اكس اي بلس y جي بلس زد كا. مثلا عندي واحد الريبير ها هو كارتيزيان، عندي بوان ام هنا y x z. كما عرفنا بلي كنديرو ام كنديرو لها اسقاط على هاد لو بلان، كنلقاو اش مثلا هنا او كنشوفو y كنشوفو لها x ainsi de suite. المهم هي او ام. الوغ في ديال هاد لو بوان ام دون R égal dérivé ديال او ام sur dt par rapport à R. وغنجيو غنعوضو هاد او ام نعوضوها بليكسبرسيون ديالها. دونك دي sur dt ديال هادشي كامل x بلس y جي
بلس زيد كا. الوغ كنديرو كاع لي ديريفي. عندي الديريفي ديال سور دي تي ديال إكس فوا إي بلس dérivé sur dt ديال y g plus dérivé sur dt ديال z k. Alors أنا عندي dérivé ديال دو فونكسيون f fois g، c'est-à-dire هي dérivé ديال f fois g plus dérivé ديال g fois f. Alors donc نديرو d sur dt ديال x fois i plus dérivé plus x fois dérivé de i sur dt. La même chose. Dérivé, pardon, voilà, sur dt de y fois g plus y dérivé g sur dt plus dérivé de z sur dt fois k plus z fois dérivé de k sur dt. Alors عندي أنا هاد I مع J مع K راهما ce sont des vecteurs fixes. هادو ما كيتبدلوش. عندي J هنا ما كتغيرش، عندي I هنا، عندي K هنا. هادو ديما كيبقاو كونستونت. ديريفي ديال كونستونت إيكالا زيرو. دونك هادي غتمشي زيرو، هادي مشات لزيرو، حتى ديال K مشات لزيرو. دونك اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا ديريفي ديال إكس سور دي تي كنرمزو ليها كنديرو إكس بوان فوا إي بلس إيكغيك بوان فوا جي بلس زد بوان فوا كا. Alors la vitesse V de M dans R dans les coordonnées cartésiennes كتساوي هادشي X point fois I plus Y point fois G plus Z point fois K. صافي قلنا الديريفي ديال إي سور دي تي إيكالا زيرو، حيت إي ما كتبدلش، ديما لو سونس ديالها غيبقى هو ديما جاي هكا، والجي كذلك ديما جاي هكا، كا ديما طالعة الفوق. لو سونس ديالهم كيلك سوا لو موفمون، كيلك سوا الحركة ديال هاد إم، كيما كانت الموفمون ديال هاد إم مشات هكا ولا هكا ولا هكا، ديما هادو كيبقاو هما. الوغ خصني نعرف بلي الفيتاس ديال إم كتساوي هادشي. دابا غنشوفو لا فيتاس في لي كوردوني سيلندريك، ديما كوردوني كارتيزيان. دابا نشوفو بي كوردوني سيلندريك. سيلندريك كوردوني سيلندريك قلنا خصني نعرف بلي ديما هادو خصني نحطهم في بالي. او ام في كارتيزيان، او ام في سيلندريك كتساوي غو او بلس زد كا. هاهو نحطوه لاباز هنا اكسبليكاتيف إيكغيك إكس و زد، وندير واحد لو بوان ام هنا، مثلا واحد السيلندر باردون ام هنا مثلا. الوغ هاد ام غندير لها البروجيكسيون غنلقى اش، وهنا عندي في، وهنا عندي اوغو. فوالا. الوغ او ام كما قلنا كنديرو شارج، هادي او ام، او ام ايكالا او اش بلس اش ام. فوالا. الوغ او ام كان لي نسبقها ماشي مشكل، او اش بلس اش ام. الوغ او اش اللي هي غو، هادي هي غو او بلس هادي زد فوا هاد الفيكتور انيتير اللي هي كا زد كا. دابا غنشوفو او ام، ها هي او ام عرفناها. نشوفو لا فيتاس كيما درنا في كارتيزيان نديروها في سيلندري.
VM dans R égale dérivé ديال OM toujours sur dt R. يعني قلنا V قبل نكتبو OM هنا إيكال أو كما قلنا O بلس ZK. Alors V ديال M بارابور à R إيكال à D ديال OM يعني D sur dt ديال رو O plus ZK. Donc égale D sur dt ديال O plus D sur dt ديال ZK. هنا donc égal à ρ D sur dt كما قلنا F fois G ρ plus dérivé sur dt ديال ρ fois ρ plus dérivé Z dérivé ديال K sur dt plus dérivé ديال Z sur dt fois K. كما قلنا pardon كما قلنا dérivé ديال K إيكال زيرو. هذا معناه مشى زيرو. دابا بقى ليا dérivé ديال أو. dérivé ديال أو علاش خصني نديريفي أو؟ مثلا نرسمو هاد الغوبي هاكا. عندي هنا إكريك هنا إكس هنا زيت. ألو عندي مثلا بوان إم هنا. بوان إم هنا نديرو لها البروجيكسيون هي هنا أش. مثلا à l'instant t égale à 0 أو غتكون هكا. ها هي أو. مي فواحد اللحظة تي بلس واحد دلتا تي مثلا واحد البوان ام دارت هكا وصلت هنا. ها هي ام هادي في اللحظة تي إيكالا زيرو وهادي في اللحظة تي إيكالا تي ان. يعني هادي غندير لها البروجيكسيون على هاد لو بلون ني غنلقى مثلا ام هنا اش ان و هنا غتكون هكا مثلا. ها هي و غتكون هكا. الوغ أورو كيما كتبدل لو سونس ديالها تقدر تكون هكا تقدر تكون هكا هادشي جوج. الوغ خصني نديريفيها. دونك الديريفي ديالها ما كيساويش زيرو. كيما قلنا الديريفي ديال أورو غنلقى غو بوان كيما إكس. دونك غنلقى غو بوان أورو بلس هادي الديريفي ديال دي أورو سور دي تي بلس هادي زيت بوان كا. الوغ نشوفو الديريفي ديال أورو سور دي تي شحال كيساوي. dérivé ديال أو sur dt إيكال هادي عندي زو ميثود. يا إما نكتب أورو على هاد الشكل. عندي أورو كتساوي نحيد هادي أورو كتساوي خصني نرجع للفيديوهات اللي قبل راه فيه كاع هادشي. كتساوي كوسينوس في إي بلس سينوس في جي. ألوغ نديرو الديريفي. الديريفي ديال هادي سور دي تي إيكال نديريفيو هادي بارابور تي. عندي ديريفي ديال كوسينوس ولكن خصني نديريفي هاد في إيتان فاريابل متغير يعني ديبون دو تي. يعني الديريفي ديالو بارابور تي راه كاين. دونك نديريفي لا ديريفي هادي غنلقى واحد الديريفي ديال في بوان اللي هي ديريفي ديال في غتكون في بوان والديريفي ديال كوسينوس اللي هو موان سينوس. دونك يكون موان هنا سينوس في فوا إي كما قلنا الديريفي ديال إي هو زيرو. دونك ما غنديريفيوش بلس الديريفي ديال سينوس هو كوسينوس فوا في بوان غيبقى لي هاد في بوان. دونك في بوان كوسينوس في فوا جي. غنعملو في بوان عامل لي موان سينوس في إي بلس كوسينوس في جي. الوغ هادي كتساوي في بوان هادي كتساوي او في. لا رجعنا للفيديو البداية ديال الفيديو غنلقى بلي او في هي هادي موان سينوس. دونك هادي هي دي أورو. و لا ميم شوز دي او في
سوغ دي تي كتساوي موان في بوان او غو. دونك لا فيتاس ام بارابور ا ار ايغال نرجعو لهادي ايغال ا غو بوان او بلوس غو في بوان او في بلوس زد بوان كا. يعني ضروري هاد الفيتاس تحصل عليها في الكوردوني سيلندريك. خصك تلقى هاد الفيتاس كتساوي هكا. كوردوني كارتيزيان خصك تلقى هاديك اللي لقينا. باش ما نطولش عليكم الخوت، هنا غنسالي على الفقره. وما تنساوش الخوت ابوناو وتفعيل الجرس وجيم، ونشوفكم مره اخرى ان شاء الله. والسلام عليكم.